واش الولاد، البحر اليوم beau temps، الرايس نوض الموتور ومن ال début كامل تفاهمنا على كلمة واحدة. هربة. وين تتوقعون رايحين اليوم؟ شاطئ بوقنا، ولا كيما كاين اللي يسموه ال carrière، موجود في بلدية سرايدي ومخفي بين الجبال العالية المليئة بالغابات الكثيفة الأشجار. تسمية ال carrière اللي يطلقوها عليه هو على جال ال carrière اللي فيه، وين كانوا ينحوا الحجارة من الجبل الصخري المقابل في وقت فرنسا. شاطئ بوقنا المعزول، المياه ديالو بزاف صافية، فيه des couleurs بزاف شابين، ورايحين تمتعوا كتير بالمناظر إذا طلعتوا فوق الجبل. طريقة الوصول إلى شاطئ بوقنا راح تكون par bateau من شاطئ جنان الباي واد بقرة، أو عن طريق مسلك جبلي يعني randonnée اللي ننصح به في فصل الربيع، أما فصل الصيف فالقارب أحسن. أما أنا كالعادة عند الوصول لشاطئ كيما هذا نحب نكتشف أعماقه. ما تقلقوش برك، راح نضربوا جولة خفيفة تحت سطح البحر. أنواع كثيرة من الحيوانات البحرية في الأسفل. أنا وأصحابي عمنا حتى بداو يحكمونا les crampes. الغطس في هذا المكان ما يتشبعش، ت soulager وتنسى كامل هم تاع الخدمة و la pression. الحمد لله على هذه النعمة. في الأسفل راح نصيبوا بلايص معمرين حشيش، بلايص فيهم حجر وبلايص فيهم صابلة، مع ال reflet تاع الشمس يخلي هاد la plage تبان كامل هاد les couleurs شابين. يا جماعة، الشاطئ راهو غير محروس ومعزول، اللي ماشي لهذا المكان يخلي بلاصتو نقية parce que ما كاش اللي يجي ينقيها.